السلام عليكم. اليوم فيديو جديد على اندرويد. الكود كيتسمى هايدن كود، يعني كيكون عند غير مصنع باش كيعمل اضافات او لا يبرمج السوفتوير د المشغل الاسطوانات ولا ما يسمى بالاسطوانات. دابا هذا نمشيو للشاشة الذكية. الشاشة الذكية نمشيو سيتينغ أو الإعدادات. الإعدادات غادي نمشيو مباشرة إلى فيرسيون سوفتوير أو ما يسمى الإصدار للنظام. ترى أنه متصفح ميديا 1920 في 720. هذا هو الطول والعرض ديال الشاشة. آخر تحديث اللي عملناه في الفيديو السابق اللي كانت مشاكل في الشاشة كتبلوكا، عملنا يعني هذاك الإصدار ديال التحديث 21 في مارس 2020. غنمشيو هاد الأيقونة اللي في المركز في الزاوية هنا، غيطلع لنا باش نعملو الكود. الكود كاين 3 ولا 4 الكودات. مثلا كاين 5 6 7 8. نعملو اوكي، غيطلع لنا والو. غنمشيو 8 اوكي، مكيقراش. غنمشيو 1 2 3، هذا هو اللي غادي خدام. 7 8 اوكي، غيطلع لنا باللغة الصينية. حنا باش نعملو البوت لوغو ولا كيما كتشتغل، يعني السجالة ملي كتشتغل كتبدا بواحد اللوغو، يعني المرسيدس ام جي ولا شي لوغو. هنا عملية البحث، ولكن ما غادي يقومش ما يحددش اللوغو ديال المرسيدس. سي كلاس 220 أو ما تسمى ب دبليو 204 ولا دبليو 204. نرجعو للوراء، غنمشيو لديك الأيقونة نيت، غنعملو له ها الكود. ها هو الكود السري 1 8 1 2. اوكي، ها حنا دخلنا. هذا هو ما يسمى بالمشغل ديال المصنع. غنمشيو للبوت لوغو. كما حنا عملنا التحديث وجا خاوي فيه مكاينش بوت لوغو يعني المرسيدس. يعني في فيديو ان شاء الله القادم نعمل لكم كيفاش تعدل البوت لوغو، اولا حتى الصورة ديال الاطفال ديالك اولا شي حاجة عزيزة عليك. ملي تشغل السيارة ديالك تطلع لك هي الاولية، ملي كتطلع ديك العلامة ديال اندرويد كتطلع موراها ديك الشاشة، يعني كيتسمى عندها واحد الانيماسيون. غنشوف البوت لوغو. بوت لوغو كما كتشوفو خاوي. غنجيوني هنا ريشيرشي خاوي، غنرجعو. كاينه واحد الحاجة أخرى دابا بحال هذا ام سي او وبداي، هادو يعني من الأفضل ما تحاديوش في هاد الشي هذا، ما تقيسوش هذا ولا ستودي ولا خليو مسائل كما جات من الشركة ياك. غنجيو هنا المينو ايكون. المينو ايكون كليكيو عليه. هاد المينو ايكون
كما وقع واحد المشكل في ديك التحديث الاخري، ما كانش يطلع لي كار بلاي، وجيتنا هاد الخانه هادي وجبت كان كار بلاي هنا في هذا على اليسار، جبته من هنا باش يطلع لي في الشاشه. دابا هذا الراديو هذا عندي الايقونه ديالو، يجيبوني هنا بواحد الطريقه. ماشي مشكل، غنجيو هنايا فرونت كاميرا، هذا غادي نزيدوه في المينو. غنكليكو اللون ديالها يرجع في الازرق، غنجيو هنايا غنبقيوه في البلاصه ديال الراديو. ها هو تحول من الراديو، اذا الراديو غيرجع من هنا، ها هو ورجعت فرونت كاميرا. مثلا هذا الفون غنعملو بلاصتو، غنعملو اير كونديسيون، يعني مكيف. لا هذا نجيبوه هنا، ها حنا بدلناه. ديك الساعة كنقومو بسيف. كتعني يعني حفظ. سيف داك الريبوت يعني غادي يعني السجالة غادي تعمل غو ديماغي الريبوت. يعني ديك بوطلوغو شتي دابا هذا كيتبدل، الا بغيتي تعملتها بوطلوغو خاص بك وكتحملو عن طريق اليو اس بي. هادو كاملين مسائل من بعد نوريكم كيفاش كتعدل، مسائل سهلة ما فيها شي. غنجيو هنا الاب، يعني ابليكاسيون اللي كاينين. هاهي ديك العلامة ايري كونديسيون، هاهي هاديك فرونت كاميرا، يعني الكاميرا الامام. هادي كيطلع لك المكان ديالها، الصندوق. علاش؟ لان الكاميرا الامام ماشي مكونيكتيرا، يعني اصلا السياره ما عندهاش شي كاميرا الامام، ما عملتلهاش شي كاميرا الامام. مستقبلا نعملوها ونوريكم كيفاش كتسطالها. نرجعو لور، ايري كونديسيون نشعلوه، خاصنا نشعلوه. نقدرو نجيبوها نعم ايقونات، ولكن في الانستالاسيون ديال هاديك كيكونوا شي كابليات اخرين، يعني كيتسمى ماشي ضروري تسطاليهم، ولكن هذا في التحديث الجديد. وحنا عملنا فورت ستوب، نرجعو نزولو هذا فرونت كام وهاد ايري كونديسيون. نزولوها اجيوني هنا مباشرة، بلا ما نقولو نعملو الكود، ديك الكود السري
يعني الفابريكا المصنع. نجيو هنا نديروها هنايا، خصنا نزولوه دابا هادشي. import الام بي ديالاش others. هادو أحسن ما تحديهمشي. بوت قوم انستال اوناب الوايفاي، التلفازة، بيتي نايم، سيف قريب. يعني هاد الطريقة هادي كتستعمل مثلا إلا عملتي آخر تحديث وتنقصوا لك يعني الابليكاسيون مسجلة تنقصوا، ميبقاوشي كما كانوا عندك في الأول كما جات من المصنع. يعني كتدخل ديك الكود السري هو 1.8.1.2، كنمشيلو من الإعدادات وكنعمل فيرسيون سوفتوير أولا إصدار السوفتوير، وكتمشي لديك يعني هنا في الزاوية على اليمين كنقر على ديك فحال السيتينغ، وكتدخل ديك الكود اللي قلنا هو المذكور هو 1.8.1.2، وكيعطيك ديك المينو السري. كاين واحد الحاجة أخرى، كنمشيو لجينيرال، كنمشيو نبوط لوغو، كيعطيك دعم الكود، كتعمل إلا عملتي 4.8 أنا كاين اللي كنسجلها كنعملهم 4.8 وكيخدم لهم، هذا مكيخدملوش 1 2 3 4 أوكي مكيخدمشي. هادي دعمال 18 12 كما هداك المصنع مكيخدمشي، ها الكود اللي كيخدملو 1 2 3 4 5 6 7 8 1 4 لا سمعوني كيخدملو هذا 5 6 7 8 أوكي. كيدخلك مباشرة غير البوت لوغو. إلا حملتيه في اليو اس بي وعملتيه في الميموار ديال السيارة وخليتيه غادي تجبروه هنايا ديك البوت لوغو. كنرجعو اللور، هو اندرويد 8.1 أكتوبر 12 أكتوبر 2019 السنة الماضية، اليوم 8 فيليوز 2020. ايوا تابعونا في المعهد الجديد ان شاء الله.
في عالم الإلكترونيك والتكنولوجيا إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله.